السلام عليكم azul fellawen، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours جديد، كما قلت لكم من قبل قنبلة المواسم راح تكون هذه الخطرة toujours من محلات اثاث الثقه. بعد ما درنا لكم الصالون coquillage بال pack ودار ضجه كبيره، بالبركة على كامل الناس اللي استفادوا من العرض. والله ما راح نخليها لكم في قلبكم، راني سجلت لكم promotion واحد اخر. ال promotion هو les salons مارسالي راهو حاضر معنا plusieurs بيه بال pack، اعطي لهم اللمحه. الصالون مرسى هذا بعد ما كان بسعر دوكا راهو بسعر بيه بال pack complet. راك تشوف هذا واش كاين في ال chambre كامل، راح يستفاد معانا المتابع الوفي. نبدا لكم ب argentée table gigante 3 pièces كيما راكم تشوفوا في le hêtre massif premier choix. هذه هديه من محلات اثاث الثقه. وزيد راح نعطيكم معاها table basse، table basse من محلات اثاث الثقه. خير الطابله اللي عجباتك مع الصالون، ماشي لازم الطابله هذه. le hêtre massif toujours حاجة bien bien finie style iPhone. هاي l'agrément تاعها scorpion، تدي حاجة premier choix. وزيد argenterie de coin، l'argenterie de coin كيما راكم تشوفوا فيها argenterie de coin حاجة bien finie في le hêtre massif كيما راكم تشوفوا. السعر تاعها اللي كان 4 ملايين و200. دوك راح نعطيكم الاسعار كامل وجمل ونعطيك السعر تاعو مع الاخر 4 ملايين و200. وهذه اللي كانت 36، وهذه اللي راهي 22، والصالون اللي كان ب 13 800 ووصلنا حتى ل 12 800 في محلات هذا الثقة. الصالون هذا كيما راك تشوف فيه ب 16 مليون 800 ونوصلوا لك لجميع الولايات. سمع بيقول اتصل يوصل عندك. نبداكم بالصالون مرسى هذا اللي مخدوم l'encadrement تاعو كامل بال bois rouge première bien fini. شوف la finition خويا العزيز، حاجة ما شاء الله. الصالون هذايا راح تديه ب 16 مليون و800، فيه كلش un kit تاع عرسان complet من محلات هذا الثقة. شوف la finition تاعو في plusieurs couleurs خويا، فيه plusieurs couleurs. Demandez يوصل عندك في une semaine يتفينا la couleur. قاعدة تاعو D 30، قاعدة تاعو D 30. شوف كيف خدمنا له هنايا الظهر تاعو كامل بالقفافل كاع ب les boutons لهنايا باش نعطوكم نظره خاصة للصالون. Les jetés cadeau من محلات اثاث الثقة double couleur. حاب يقول تحب ديرو هاك ولا تحب ديرو هكذا. شو trois places تاعو خويا؟ حنا نقولوا trois places، mais انا بالنسبة ليا صدقوني خوتي راه فيه 4 places، parce que الانسان كي يريح لهنا راهي مازال بلاصة. حاب يقول تاع ضيق و le même temps يرفد حاله. Même الشعب الجزائري حاب يريح لهنا، خدمنا لكم un accoudoir حاجة شابه bien finie، حاجة من النوع الرفيع من محلات اثاث الثقة. شوف les places تاعو، les places تاعو درنا له unique. حاب يقول la couleur وحده جاي cassé عليهم كامل، وتقدر تخدموا كيما يقول لك couleur. هذا الصالون complet وحده. هاي la couleur، la couleur premier choix anti-tache ما شاء الله. شوف la couleur خويا العزيز، شوف la couleur تاع ال doré تاعو كيفاش يبان. شوف الباج تاعو فيه، شوف 3D خويا العزيز. شوف les couleurs كيف يتبدلوا، شوف les couleurs كيفاش يتبدلوا. كيما تشوف هنا c'est un brillant، هنا يولي sec. واش نقول لكم خوتي في الاخير، اتصلوا بينا، عرض مغري راهو في انتظاركم. Abonnez معانا، اتصل برك. الصالون دوك يكون عندك في الحين في كيما نقول لك من محلات هذا ثقة لعين المكان. حاب يقول 58 ولاية. ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم. Partagez، خلي la famille، خلي العرسان، خلي الزوالي يعيش اللحظة في محلات هذا ثقة. نحن الاصل والباقي تقليد. سلام.